منذ عام 1975 ميلادي حرصت الهيئة الملكية بالجبيل على تطوير البنية التحتية لتحويل الجبيل إلى مدينة صناعية رائدة لجذب أنظار المستثمرين حول العالم، كمثال يحتذى به في مجال الصناعات البتروكيماوية والطاقة المستدامة للمساهمة في نمو المملكة على الصعيد العالمي والصناعي. على امتداد يزيد عن 7000 هكتار تقع المنطقة السكنية، حيث يعد التخضير أحد أهم العناصر والسمات المميزة للمدينة. تقع مساحات التخضير على ما يزيد على 1000 هكتار، وبمعدل يزيد عن 80 متر مربع للفرد الواحد. يقف خلف هذه المكتسبات شبكة ضخمة تمد الأشجار والمسطحات الخضراء بمياه الري المعالجة، حيث حصدت مدينة الجبيل الصناعية جائزة منظمة الدول العربية للتخضير لعامي 1995 و2017 ميلادي. في الحقيقة الهيئة الملكية ممثلة بإدارة التشييد والري تولي التخضير والمسطحات الخضراء أهمية بالغة، وذلك لتحقيق التوازن البيئي وتحسين الشكل الجمالي للمدينة. هذا الاهتمام يكمن في تشغيل وصيانة شبكة ري ضخمة يتم التحكم فيها بأحدث التقنيات وأجهزة التحكم الحديثة عن طريق نظام التحكم المركزي سكادا. ضخامة هذه الشبكة تتمثل في احتوائها على شبكة خطوط أنابيب أطوالها تقارب 1000 كيلومتر، وكذلك احتوائها على 50 محطة ضخ لمياه الري، واحتوائها على ما يقارب 650 وحدة تحكم طرفية تقوم بالربط بين حوالي ما يقارب 7000 محبس كهربائي، واحتوائها على العديد من أجهزة القياس الأخرى. ويعد نظام التحكم المركزي بشبكة الري بمدينة الجبيل الصناعية، وهو الأكبر ضمن أنظمة موتورولا للتحكم المركزي في أنظمة الري على مستوى العالم، وأحد البرامج التطبيقية المستخدمة في تجميع البيانات في الوقت الحقيقي أو اللحظي من أماكن متفرقة بالمدينة لمراقبة التجهيزات والظروف التشغيلية المحيطة، حيث أنه بمقدور النظام اتخاذ القرارات الذاتية كإقفال المحابس أو المضخات عند حدوث أي مشاكل طارئة، ورصد وتحليل البيانات ذات الصلة من الشبكة مثل الضغط وكمية تصريف المضخات ومستوى المياه بالخزانات، وأقل مستوى مسموح به لاستمرار الضخ في الخزان والاحتفاظ بالمعلومات. نظام التحكم المركزي بشبكات الري يقوم بإرسال واستقبال ما يزيد عن 450 ألف إشارة يومياً. نسبة الزيادة في الأصول المربوطة على هذا النظام السنوية تقدر ب8%. جميع هذه البيانات يتم أخذ نسخ احتياطية لها ودراستها ومراجعتها وتحليلها وإعداد التقارير الفنية اللازمة، والتي تساهم باتخاذ القرارات مثل التعديل على المواصفات والمقاييس للهيئة الملكية بالمشاريع المستقبلية. يقوم نظام التحكم المركزي بمراقبة حركة المياه في الشبكة الرئيسية والمتجهة إلى محطات الضخ المنتشرة في المدينة، وبناء على جداول الري والضغوط المطلوبة في غرفة التحكم المركزية يتم إرسال الأوامر عن طريق وحدة التحكم المركزية FIU إلى وحدات التحكم الطرفية RTU، وذلك عن طريق موجات الراديو. كما يتم مراقبة التغيرات في الشبكة بشكل لحظي في غرفة التحكم المركزية، وبناء عليها يتم إرسال فرق الصيانة أو إعادة برمجة وحدات التحكم الطرفية بما يتناسب مع التغيرات في الشبكة، ويضمن استمرار أعمال الري بفاعلية أكبر. تعالج غرفة التحكم المركزية يومياً ما يقارب 450 ألفاً من الأوامر والإشارات من وإلى نظام التحكم، موزعة بين محطات ضخ مياه الري وشبكات الري الرئيسية والثانوية. وتشتمل أصول شبكة مياه الري والتي تشهد نمواً سنوياً بنسب متفاوتة على ما يلي: شبكة الري الرئيسية والفرعية، محطات ضخ مياه الري ومضخات الري، خزانات مياه الري، محركات السرعة لمضخات الري، أجهزة التحكم والاتصال الطرفية، محابس الري والعزل الكهربائية، أجهزة قياس معدلات التدفق والضغوط التشغيلية لمياه الري، إضافة لأجهزة قياس منسوب المياه في خزانات الري. وما يميز نظام التحكم المركزي هو القدرة على متابعة وتعديل برامج الري بسلاسة، وإنزال البرامج على الوحدات الطرفية من الغرفة، والتحكم في جميع عناصر الشبكة بصورة آمنة مهما تباعدت، إضافة إلى ربط النظام بمحطة أرصاد جوية بحيث يتم تمديد وقت الري في حالة الحرارة العالية أو إيقافه في حالة الأمطار أو الرياح. ويقوم النظام بمراقبة عدادات التدفق، وفي حال تعدي الكمية المسموح بها فإن النظام يقوم بغلق المحبس المطلوب والذي يحقق وفراً في المياه.
ونظراً لما توليه الهيئة الملكية من اهتمام بالغ في تحسين مستوى التأهيل للتجهيزات الأساسية والمرافق العامة المتقادمة ورفع كفاءة استخدام الأصول والعمليات التشغيلية، فقد تم وضع خطة التطوير المستقبلية لنظام التحكم المركزي، وذلك عبر تطوير برامج التشغيل لنظام التحكم المركزي واستخدام شبكة الألياف البصرية القائمة فايبر أوبتيك كوسيلة إيصال لإدارة وتشغيل أنظمة التحكم في محطات الري الرئيسية بدلاً من تقنية الراديو، إضافة إلى تطبيق نظام PLC في وحدات التحكم والاتصال الطرفية داخل محطات ضخ مياه الري لزيادة الكفاءة التشغيلية، وتطوير فلسفة التشغيل والأخذ بعين الاعتبار استخدام نظام الديكودر لتطوير فلسفة التشغيل لمحابس الري الكهربائية.